بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. تلاميذي الأعزاء، مرحبا بكم في تصحيح المراقبة المستمرة الأولى للسنة الثالثة إعدادي مادة الفيزياء والكيمياء. فلنتوكل على بركة الله. Alors le premier exercice, classer les corps suivants dans le tableau. Alors on a zinc, ballon, PVC, chaise, stylo, bois. Alors, on va classer les corps suivants ou bien les matériaux dans le tableau suivant qui contient objet. On a objet et matériaux. Alors, zinc. Alors, zinc, c'est un objet. Alors, c'est un matériau. Alors, zinc. Puis, on a ballon. Ballon, c'est un objet. On a ballon. On écrit ballon. Puis, on a deuxième objet, chaise, kursi, chaise. Alors chaise, c'est un objet. Puis on a stylo, le stylo, c'est un objet. Puis on a les matériaux, on a dit que zinc est un matériau. Puis on a PVC est un matériau. Puis on a le bois. Alors, le bois. Alors, تذكير، شنو هو l'objet، شنو الماتيريو. l'objet هو اللي كتكون عنده واحد الفونكسيون بريسيز. ملي نقول بالون كنلعبوا بها الكره، شيز كنجلسوا عليه، ستيلو كنكتبوا به، طابله اكسيتيرا. ولكن لي ماتيريو هما اللي كيكونوا ليا لي زوبجي. بحال ملي كنقول الزنك راه كنكونوا منه مجموعه من الاشكال او الاشياء والاجسام. بالنسبه للبوا حتى هو كنشكلوا منه كرسي، نشكلوا منه طابله، نشكلوا منه ماريو اكسيتيرا. الوغ الماتيريو هي اللي كتكون ليا لوبجي. نمشيو دابا répondre par vrai ou faux. Répondez par vrai ou faux. Un cation porte une charge positive. Alors شنو هو الكاتيون؟ هنا كنتكلموا على les ions et les atomes. Alors un cation. Alors qu'est-ce qu'un cation? Un cation c'est un atome يعني ذرة qui perd ou bien qui a perdu un ou plusieurs électrons. الكاتيون هو الذرة ملي كتفقد واحد الالكترون او اكثر، وملي كتفقدو كتولي بوزيتيف، كتولي يعني كتحمل الشحنه الموجبه اكثر من السالبه، بالتالي كتصبح واحد الايون موجب. الوغ ان كاتيون بورت اون شارج بوزيتيف. الوغ هاد لا فراز صحيحه. نمشيو دوزيام فراز. شنو عندنا؟ لاتوم اي شارجي نيجاتيفمون. لا، لاتوم كتكون نوتر. علاش؟ لان لا شارج الكتريك اللي كتكون في النوايو ديالها ايكال لا شارج الكتريك اللي كتكون في لي زيكترون، وكيكونوا اوبوزي ماشي ايكال، اوبوزي. الا كانت مثلا في لاتوم في النوايو عندنا مثلا بلس 8 او، في لي زيكترون كيقولوا موان 8 او. الوغ ملي كنديروا لا سوم ديالهم كنلقاوها زيرو. الوغ هاد لا فراز اي فو. كنقولوا لاتوم اي نوتر، ما بوزيتيف ما نيجاتيف، نوتر. Le cuivre a une couleur rouge brique. الكويفر النحاس، حتى حنا شنو ديك لي ماتيريو خصوصا لي ميتو باش كنميزوهم اما بالمانيتيزم ولا بلا كولور ولا لا ماس فوليميك. اذا هنا بالنسبه للكويفر كيبان علاش عنده ديك لا كولور روج بريك. بالنسبه للشيء الثاني ولا لا فراس سويفونت، لو بي او البوليتيلين فلوت سيغ لو دوس اي لو سالي. قال لك هذاك البي او بوليتيلين يعني يطفو فوق الماء المالح والماء العذب معا. هي جوج. البي اس لا، البي اس كيطفو غير فوق الماء المالح. بالنسبه للبي في سي ما كيطفو لا فوق الماء المالح لا فوق الماء المحلو وبيان العذب. Alors complétez les phrases par noyau نواة، électron électronate، cation cation يعني أيون موجب، charge élémentaire الشحنة البدئية، neutre يعني محايد، بليس زيت او يعني لو نومبر اتوميك فوا الشحنة الابتدائية، بوي نيميرو اتوميك، بوي بيردو نيجاتيف بوزيتيف. الوغ هنا عندنا دي فراز اللي خصنا نعمرهم. الوغ نقرا بهاد. l'atome est constitué يعني قالك l'atome مناش كتكون est constitué. alors premièrement entouré par. alors l'atome est constitué d'un noyau. l'atome est constitué d'un noyau entouré par des électrons. شنو الذرة كتكون متكونة أولا من نواة
هذيك النواة كتكون entourée par des électrons formant un nuage électronique. نعاود la phrase. Je dis que l'atome est constitué d'un noyau. Entouré par des électrons formant un nuage électronique. Le noyau maintenant, النواة d'un atome porte une charge positive. Le noyau d'un atome porte une charge positive. Ou les électrons portent une charge négative. Égal à, شنو كتساوي égal à plus ZE. باش كنحسبوها plus ZE. Je m'excuse, plus ZE. Alors, شنو قلنا l'atome ou bien le noyau d'un atome porte une charge positive égale à plus ZE. في حين أن les électrons portent une charge négative égale à moins ZE. La phrase suivante maintenant, on a le quoi et le nombre de charges positives. شنو هو هذاك كيساوي la charge positive, le nombre atomique. هذاك le nombre atomique. شنو كيساوي le nombre atomique et le nombre des charges positives dans le noyau. L'exercice numéro 2 maintenant. Le numéro atomique d'atomes de calcium Ca et Z est égal à 20. Combien d'électrons dans l'atome? Alors ملي كنتكلموا على الذره هذوك لو نومبر اتوميك شنو كيساوي دوك النومبر ديال البروتون اللي كاين عندنا في النواه. و ميم طون هو كيساوي لنا عدد الالكترونات اللي كيحيطوا بالذره. الوغ هنا قال لك كومبيان ديليكترون دون لاتوم. من حنا عندنا زد ايكالا 20. الوغ نقولوا 20 الكترون اللي كيساوي 20 الكترون. Déterminer la charge des électrons d'atomes. La charge des électrons يعني الشحنة ديال الإلكترونات هي moins ZE égale moins 20E. هذه بالشحنة الابتدائية وهي لا شارج إليمونتير وبيان كنديرو هي égale moins E égale moins 20 fois 10 à la puissance fois 1,6 fois 10 à la puissance moins 19 كولوم. إما كنحسبوها بالشحنة الابتدائية هي moins 21 ولا كنبدلو هذيك لأن اش كتساوي 1.6 في 10 أس ناقص 17. Alors maintenant déterminer la charge du noyau. La charge du noyau كيف ما شفنا في التمرين الأول هي شنو هي plus ZE égale plus 20E. ولا بنحسبو بالكولوم غنجبدو ديك او غنبدلوها ب 1.6 في 10 أس ناقص 19. Alors l'atome de calcium peut perdre dans deux électrons pour donner l'ion de calcium. Alors l'atome de calcium peut perdre يعني تقدر تفقد لنا جوج ديال الالكترون pour donner l'ion de calcium. Détermine la charge des électrons de l'ion de calcium. قال لك حسب ليا la charge ديال les électrons d'ion de calcium. Alors نحاولوا حنا كان عندنا 20 الكترون وهي فقدات جوج ديال لي زيليكترون. الوغ تبقى عندها 18 الكترون. الوغ لا شارج ديليكترون هي 20 moins 2 اللي عطينا هي 18. Je m'excuse, les électrons moins 18E. Alors déterminer la charge des électrons من règle le noyau كتبقى ثابته في حين ان les électrons غير نقصوا. il a perdu 2 électrons. كان عندها 20 الكترون غتولي 18. منين بغيت نحسب لا شارج ديال لي زيلكترون خصني ضروري ما ندير هذوك لو موان لان لا شارج ديال لي زيلكترون كتكون نيجاتيف. فوالا ها هي هنايا النوايو كتكون بوزيتيف في حين ديال لي زيلكترون كتكون نيجاتيف. Déterminer la charge du noyau d'ion de calcium. La charge du noyau راه ما كتحركش. alors كانت عندنا
بلس 20 او غتبقى عندنا بلس 20 او. عقلوا دابا غير الالكترونات الا مشى قال لك بيردي يعني فقدات غتنقص من لي زيليكترون، قال لك اكتسبات غتزيد لي زيليكترون. il a perdu عقلوا اما غاني او بيان بيردي il a perdu 2 زيليكترون، نقصات جوج الالكترونات، كان عندها 20 غتولي عندهم 18 الكترون. منين بغينا نحسب لا شارج ديال لي زيليكترونات كتكون لا شارج نيجاتيف موان 18 او، في حين لا شارج دو نوايو ديال الكالسيوم هي نفسها لا شارج دو نوايو ديال لاطوم ديال الكالسيوم، ما غتبدلش. Calculez maintenant la charge d'ion de calcium en fonction de E puis en fonction de Coulomb. Voilà, ركزوا هنا مزيان. إلا شنو بغا لا شارج ديال اش؟ je m'excuse. بغاو لا شارج ديال اش؟ calcule la charge de l'ion de calcium en fonction de E puis en fonction de Coulomb. هنا نحسبوا Coulomb. La charge calcule la charge d'ion. الوغ هاد الالكترون هذا فقد لينا جوج ديال لي زيليكترون، جوج. الوغ لا شارج ديالو غتولي بلس 2. علاش؟ هو كانت عندو 20 موجبه و 20 سالبه، فقد جوج سالبه. شحال غتولي عندو؟ 20 موجبه و 18 سالبه. اذا الا درنا داك لا ديفيرونس بيناتهم شحال غنلقاو عندنا بلس 2. الوغ لا شارج ديال الالكترون هي بلس 2 E égale plus غيولي هذا سي ان كاتيون، راه قلنا في الاول سي ان كاتيون ملي كيفقد كيولي ان كاتيون، بلس 2 فوا 1,6 fois 10 à la puissance moins 19. يا هادي غنرجعوها ان 10 كوم سا او بيان اكسبوزون. رجع هادي اللي غتعطينا هي بلس، ما ننساوش هذيك البلس ولا الموان، بلس 3,2 fois 10 à la puissance moins 19. نعاود نشرحها لكم. الوغ كالكي لا شارج ديون دو كالسيوم كنشوفها الايون شحال فقد ولا شحال اكتسب. الا كان فقد كتولي عنده شحنه موجبه، شحال فقد جوج كتولي عنده بلس 2 او. ملي كتحولها ليا للكولوم شنو كدير؟ هذيك او هاد جوج كتخليها ولا 3 ولا 4، هاد جوج هاد او كتعوضها ب 1.6 في 10 أس ناقص 19. يعني ملي غنضرب جوج في 1.6 عطيني 3.2 في 10 أس ناقص 19، ولكن هنايا غنزيد كولوم يعني سي. فاهمين؟ et maintenant écrire la formule de l'ion de calcium. شنو هي الفورميل ديالو؟ شنو هو الكالسيوم؟ هو سي ا، ردوا البال، سي ماجيسكول ا مينيسكول، ولكن فقد 2 الكترون غتولي عنده 2 بلس، فقد 2 الكترون تولي عنده 2 بلس. الى اكتسب تولي عنده الموان. هي الفورمule chimique ديال هي الفورمule chimique. Voilà. Et maintenant donne le type de cet ion. Alors c'est un cation monoatomique. شنو هو كاتيون وحيد الذره وبيان ان كاتيون مونو اوتوماتيك. علاش قلنا كاتيون؟ باسكو لا بيردي. علاش قلنا مونو اتوميك؟ مونو يعني احادي الذره، يعني في ذره وحده. كل ما كان عندنا سي او 2 غنقول بولي اتوميك. Alors, on a un tableau, remplir ce tableau, on a l'atome et l'ion. Alors, on a l'atome S, c'est-à-dire le soufre, le numéro atomique 16, charge des électrons. هنا كيتكلم على l'atome. عرض البال كاين فرق ما بين la charge des électrons ديال l'atome وديال l'ion. La charge électrique ديال les électrons ديال l'atome هي moins كما شفنا قبيله ZE égale voilà ZE égale moins 16 او. فاهمين؟ بالنسبه لا شارج دو نويو كتكون لوبوزي ديالها بلس زد او ايكالا بلس 16 او. مزيان. نمشيو لو نومبر ونمشيو حتى الالومنيوم. الالومنيوم عندنا زاد لو نومبر اتوميك اللي خصنا نلقاو، ولكن عندنا لا شارج دو نويو.
بالنسبه للاطوم راه كيكون النيميرو اتوميك هو لو نومبر ديال الالكترون هو لا شارج ديال لي الكترون هو لا شارج ديال لاطوم ديال لو نويو. الوغ عندنا بلس 13 او. الوغ اش غنديرو هنايا غتكون عندنا هي موان 13 او غتكون لوبوزي ديالها سيتادير كو هنايا عندنا في لي نيميرو اتوميك عندنا هو 13. الوغ منين هو 13 في لو نومبر اتوميك ديالو وبيان لو نيميرو اتوميك. مزيان نمشيو مانتونو لو نومبر دي زيليكترون. هنا ضروري خصو يعطيني شي حاجه. هنا قال لي لا شارج ديون اي موان 2 موان يعني هذا اكتسب ماشي فقد اكتسب. كون عطاني بليس 2 غيكون فقد هذا اكتسب الى غاني دي زيليكترون. الوغ شحال كان عندي في لو نومبر اتوميك وبيان شحال كان عندي من الكترون؟ كان عندي 16 وفي لو نومبر اتوميك عندي 16. بالنسبه فين نويو النومبر دي زيليكترون الشارج دي زيليكترون فورميل دو ليون ما عطانيش النويو تبقى 3 ولكن مانتنون لو نومبر دي زيليكترون. الوغ كان عندنا 16 الكترون دابا اكتسب جوج شحال تولي عندي لو نومبر يتولي عندي 18. le nombre des électrons est 18 car il a gagné des électrons ou bien 2 électrons. La charge des électrons est moins 18 E بحال هادي. alors شوف كان عنده moins 16 E ولات عنده دابا moins فوالا كانت عنده موان 16 او ولات عنده دابا موان 18 او. علاش؟ لانه اكتسب جوج الكترونات فورميل دو ليون هو اس ولكن الى غانيي 2 الكترون. الوغ موان 2 كان نعطيه شحال من الكترون؟ الالكترون سالب قلنا هو اكتسب جوج ديال الالكترونات نعطيه موان 2. نمشي للالومنيوم هاي ال 3 بلس. الوغ الى بيردي ملي كنلقى عنده الموان الى غانيي ملي كنلقى بلس الى بيردي. الوغ هاد شوف هنا موان 2 موان حتى هنا اش غنديرو هادي غنكتب انا ولكن بلس 3 علاش؟ انه فقد 3 ولا موجب اكثر ولا موجب 3 ولا شو حل الموجبه اكثر من السالبه ب3. الوغ شحال كان عندنا 13 ou bien 13 الكترون شا غتولي هو مادام فقط 3 غتولي عندي غير 10 الكترون. كان عندي 13 الكترون هو فقط 3. نحيد لكم هذه باش ما تلفكمش. فوالا كان عنده هو 13 فقد 3 الوغ تولي عنده غير 10. وبالنسبه لا شارج دي زيليكترون غتولي موان 10 ديما لا شارج. شوفوا واش الاختلاف ما بين لاطوم وبين اليوم. هنا كانت عندي موان 16 او مني اكتسب ولات عندي موان 18 او اكتسب جوج. هنا كانت عندي لا شارج دي الكترون موان 13 او مني فقد ولات عندي غير موان 10 او. ديما نرد البال ما بين لاطوم وبين اليون واش فقد ولا اكتسب. L'exercice maintenant numéro 3. La charge d'ion qui se produit d'un atome d'oxygène O et Q est égale à moins 3,2 fois 10 à la puissance moins 19 coulombs. Quel est le type de cet ion? Voilà, هنا قالك حدد لي النوع ديال هذا الايون. alors واش انيون او بيان كاتيون مونو اتوميك او بيان بولي اتوميك. alors كنمشيو هنا بعدا هذا عندي غير واحد الله لا يخليني ندير واحد الذره. alors هذا مونو اتوميك. واش كاتيون ولا انيون؟ كنشوف من هنا واش موجب ولا سالب. الا كان موجب نرجع بكم هنا un cation porte une charge positive. هذا il porte une charge négative. alors c'est un anion. alors هنا anion monoatomique. علاش anion؟ c'est un ion négatif سالب. alors c'est un anion monoatomique. علاش؟ حيت عندي واحد الذره ماشي جوج ولا 3. quelle la charge ou bien quelle est la charge d'ion avec la charge élémentaire. donc حسب لي ou bien calculer la charge d'ion باش avec la charge élémentaire. هنا ديجا حنا عندنا بالكولوم. الوغ هذيك الكي اللي كتساوي
غنحول غادا نحولها على كي اللي كتساوي ليا موان 3.2 fois 10 à la puissance moins 19. هادي اش غندير لها؟ غادي غنحولها. علاش غنحولها؟ لا شارج اليمونتير. كومون؟ نكبر شويه هادي باش تبان مزيان. كيفاش نحولها؟ يبان هو اول حاجه من النات ديال 3.2 كنعرفوا راه اكتسب جوج ديال الالكترونات وغتولي هي موان 2. الوغ غنشد هذه كامله، هذه موان وغنشدها حتى هنا وغنقسمها على شحال؟ على 1.6 في نكوبي غادي باش غنشد غير هاد الشحنه اللي بالكولومب هادي وغنقسمها على 1.6 في 10.19. شحال غتعطيني؟ غتعطيني غتشي لي هادي مع هادي غتبقى ليا موان 3.2 نقسمها على 1.6 اللي غتعطيني موان 2 زو. ولكن منسوش هنايا اش غندير؟ يعني غتحول بالاو. نعاود نشرح لكم. الوغ الا عطاني الكولوم، عطاني بالشحنه الابتدائيه وقال لي حول الكولومب، كنشد داكشي اللي عندي كنضرب في 1.6 في 10.19 سي. ولكن الا قال لي حولها ليا لا شارج اليمونتير كنشد هذيك اللي بالكولومب وكنقسم على 1.6 في 10.19 تعطينا او كيقال موان 2. Puis explique qu'est-ce qui se passe pour avoir cet ion. alors كيفاش حصلنا على هذا اليون؟ alors من خلال هاد الشحنه اللي عندنا موان 3.2 يعني عندنا شحنه سالبه، الوغ كنقولوا ان هذيك لاطوم اللي تحولت لايون انا فقدت او اكتسبت الكترونات. الوغ لاطوم d'oxygène شو قال a perdu deux électrons. non, a gagné. يعني ملي كتولي سالبة il a gagné deux électrons. alors ديما ملي نلقاو هذيك ملي نلقاو الشحنة سالبة نعرفوا ان راه هذيك الذرة راه اكتسبت الكترونات. ملي تكون موجبة بالعكس راه فقدات الكترونات. فوالا نمشيو لاخر حاجه عندنا في هذا الكونترول هي دوني لو سيمبول دو سيت ايون. الوغ شنو هو السيمبول ديال الاكسجين؟ هو او، وعندنا ان الذره اكتسبت الوغ غتولي شحنه سالبه ولكن اكتسبت دو الكترون الوغ هو او دو موان. اذا نتمنى يكون هذا الشرح مفيد. هذا النموذج الاول اذا، وعما قليل سأرفقه بالنموذج الثاني ان شاء الله. هذا كان امتحان، هذا كان سهل جدا. اذا كان حول الذرات، حول الايونات، وحول المواد، يعني الدرس الاول والدرس الثاني في الفيزياء.